انا نهضر على نفسي، ما كانش، انتهى الامر. حتى يتسوى هذا الوضع السيء هذا. حاطين راس السلحفات وجايبين لنا الكلاب هذاك عماد فواز وجماعه يسبونا الشهداء، ينبشوا في قبور الشهداء، ما تحشموش وتطلبوا مني انا وتقولوا لي يا مصطفى لا خفف شويه، خفف عليهم. ما خففش والله، ما نخفف. انا عارف اش راني ندير. هذه البلاد اللي لحم كتافي من خيرها من نتكررهاش. انا راني من زريعه ومن عائله تاع مجاهدين ومن عائله تاع شهداء. غيرني انا جدي ما ماتش باطل انايا على البلاد هذه، وعمومي ما ماتوش باطل على البلاد هذه، اهلي ما ماتوش باطل على البلاد هذه، ما ماتوش باطل. حتى نجي انايا نسمع زبل كيما هذوك يسبوا في بلادي ونسكت لهم بيهم بفرنسا بكلش. تخرج زبله ما عندها حتى قيمه، فايحه ما عندها حتى. تجي تقول لك انا الجزائر هذه تسبنا، فنانه عندهم تسبنا، والفنانين تاعنا احنا مازالوا في الخطاب تاع خاوه يستناو وقتها، يعني وقتاش العلاقات ترجع لطبيعتها بيروح يغني في المهرجانات. ما نعرفكمش والله، مانيش عارف انا، مانيش عارف الفوله وش فيها والله. سجل موقف مع بلادك. كنت فنان مسرحي، كنت فنان شاعر، كنت فنان مطرب، كنت فنان رسام، ايا كنت، سجل موقف. تراث تاع بلادك ينهبوا فيه ويسرقوا فيه، عينك قاعدين اغلبهم سلبيين. سجلوا مواقف. ما تقول لي اصدقائي ما والو، ما فيهاش اصدقائي هنا، فيها بلادك، فيها الجزائر والكرامه تاع بلادك. هي ما خافتش وما هابتش، قالت تصريح كيما هذا، ما خافتش على روحها وما هابتش على روحها، وقالتها بكل شجاعه. ومن بعد غدوه تروح تغني في دبي، ومن بعد تروح تغني في قطر، ومن بعد تروح تغني في القاهره وبيروت، وتمشي مع البلدان لبس عليها. وحنا نتاوعنا بخبزيز تاوعنا احنا قاعدين لا استنى نشري العافيه. انا ما نسبش المروك، انا فنان، انا يعني البول الفن اللي يعلمك الطحين. ردوا على بلادكم. اللي يحب البلاد هذه يرد عليها ويدافع عليها، مش البلاد هذه قراتك وكبراتك ورباتك ووليت فنان ووليت عندك قبول وعندك جمهور. ومن بعد تشوف تسمع تصريحات كيما هذه، وما تقوليش تصريحات جانبيه، راها جات غير من عند واحد ولا زوج، جات من عندهم كامل كلهم. ما كفاهمش اللي عندهم الداخل، راحوا استوردوا، جابوا خماج من برا، جابوا ناس من برا يسبوا لك بلادك، ورافدين دائما هازين الملفات نتاعهم ويجروا طالعين يجروا للبنت ازولاي ماركينا هذا التراث، ديري هذا التراث، الزليج تاعنا، القفطان تاعنا، الشعبي تاعنا، كلش نهبونا في كلش. راهم كلش اي حاجه، اي شيء جميل في البلاد هذه ينسبوه لهم. فقط هذه فقط تخليك تتحرك. والله سيناريست ولا مخرج فكر قال ندير على حرب الرمال، ندير مسلسل على حرب الرمال، ونقري الشباب يفهموا واش صرا في حرب الرمال. حاجه سهله هذه، مش حاجه صعيبه على المنتجين ولا على المخرجين ولا السيناريست. انا هنا راني سيناريست. ورشه تاع كتاب ومؤرخين يريحوا يسجلوا الاحداث تاع حرب الرمال وش وقع فيها، وندير عليها مسلسل تاع 30 حلقه. ها هو الفنان اللي نحتاجوه احنا. واحد ما خمم فيها، قاعدين للتهريج، واحد اللي قاعدين التهريج والضحك والتمسخير. ولا واحد خرج قال نديروا اوبرا ولا كامل الفنانين الجزائريين يغنوا فيها دفاعا عن التراث تاع الجزائر. على ما ديروهاش، على ما تسجلوهاش هذه. حاطين احنا في وجه المدفع، قاعدين احنا في وجه المدفع نخلصوا من اعراضنا، من شرفنا، من كلش. كاع الاثمان انا دفعتها انا والاصدقاء اللي راه معايا، حفيظ دراجي ولا جماعه اللي راه في الواجهه. سمحوا لي راني انفعلت، راني نبدا ننسى شويه، لأننا واقفين نخلصوا ندفعوا فيها من. علاش حفيظ دراجي المذيع العالمي يتكلم ويدافع على بلاده بكل ما أوتي من قوة، وفنان من المفروض يكون على نفس المستوى من العالمية يسكت؟ بالنسبة هذاك خالد ومامي وجماعة وراكم، أين أنتم؟ هذه خلينا تقلقت أنا والله العظيم. هيا والله العظيم، صحة فطوركم وصحة رمضانكم وربي يتقبل.